6 ديال الصباح البنات، انا فايقه باش نمشي نسقي الماء ونعمر. المهم ديت معايا وليداتي حتى هما يجيبوا معايا البوادات الماء. المهم ديك القراية اللي كتشوفوا راه نعمرهم في ال sac وغنهزوهم ليدي. وبالنسبة لوليداتي راه كل واحد نعطيه بيدوي ديال 2 يطرو. اختي كيعاونوني، الله يخلي ليا وليداتي ويخلي لكم حتى نتوما وليداتكم. المهم انا يا اختي باش تنعرفوا حق الماء باش كيجي، انت كتمشي تلقاي روبيني كيجيك ساهل، بغيت باش تغسلي الماء تشربي. بصح هنايا اختي حنا على ما ضربنا شي ليه تماره ومشينا سقينا والعيد تقطع علينا، خصنا نسدو الروبيني ونبقاو نتسناو واحد الساعة ولا ساعتين عاد باش كيجي الماء. المهم هنايا راني سقيت وجيت صراحة الله عيانه ما قادرة لا ندير لا غدا لا حتى شي حاجة. المهم هنايا اختي راني كليت غير كريمصات، والله يخلف الله يجعل البركة. هادشي اللي قسم الله كل نهار ونهار. اختي راني مشيت مع 6 الصباح وجيت حتى تقريبا 11، حيت كانوا الناس بزاف بزاف قدامي. المهم ما تنساوش اختي ديروا like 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 لاختكم وصال والقلوبه like.